طلعت لي شكل حبايه من هاللي شقت خشمي نصين. باع، خلي اشوفكم وياها. باعوها من هنا شلون خشمي من هنا مرتفع. ها من هنا ماكو شيء، بس من هنا مورم. طلعت لي بالخشم باليمنى، ما اعرف شو تريد بالضبط، بس يعني حبايه، وحتى مو حارة حتى تقول والله طلعت من الحر، يعني تعرف واحد يعرق ما شو طلعت حبايه. المهم طلعت لي ناني، سوت لي خشمي نصفين، النصف الايمن والنصف الايسر. تمام. السلام عليكم. خلنا نشوفكم وين اجيت يا الربع. المشتاق لها، المشتاق لها يا الربع. يابا الجامعة، مو عليكم يا الربع، عليها دعم امك. هاي اول طبة حاطبها وياكم يا الربع. شوفوا، باعوا، فتحت الباب حتى تقولون طب من ورانا. ايوه الكعبة يا ربع. خليني احكي لكم فد معلومة كلش احبها على الجامعة. يعني ليش احب الجامعة مالتي؟ مو لان احب الجامعة نفسها، بس لان خلنا نشوفكم وين اجيت يا الربع. يا ربع، خليني احكي لكم فد معلومة كلش احبها على الجامعة. يعني ليش احب الجامعة مالتي؟ مو لان احب الجامعة نفسها، بس لانه هاي الجامعة اختصاصها مدني ومعماري، بس خرجت مهندسين كهرباء، خرجت حلاقين، خرجت YouTuber، خرجت تجار مال سوالف تعبان، كل شيء خرجت هاي الجامعه، مع العلم اختصاصها هو واحد. نعم، من القرخوز شباب. ملاحظة بسيطة يا شباب من الطيبه، حسابي صار له مال الانستغرام طبعا صار له تقريبا اكثر من اسبوع او 10 ايام هو فوق 990، يعني هسه وصل 950، 995 K، يعني بعد 5000 ويطب مليون. ده مثلا هسه ليش ما تطب مليون يا ربع؟ لانه الانستغرام يحتاج التفاعل بالعام، reels ما reels، لحتى يزودون المتابعين مالته، مو مثل بقية شو اسمه. يعني التيك توك عنده صار مليون وما ادري ايش قد، و600 ما ادري ايش قد، و700 صار، والله ما اتذكر. اليوتيوب عمره 200. هذا ليش انا اتفاعل به؟ الانستغرام انا بالعام كلش ما اتفاعل، تمام؟ فما مستعجل عليه، عاد شو وقت ما يريد يطب مليون خليه يطب على راحته. يعني الانستغرام. ثاني شيء، ترى اقدر يعني بدقيقتين زائدا دولارين اسوي هسه مليون ونص، وتعرفون الطريقه، يعني ما يحتاج احكيها، بس لا، يعني خليه يجي على الحقيقة ها. ناس رياض حبايب، نحب bye. اي بس اذا اريد اطلب، نعم، اذا اريد اطلب طلب، عندي السناب شات، تمام؟ السناب شات اريد اوصل عدد معين لحتى اطلب التوثيق مالته مال سناب شات، فاذا تريدون يعني تساعدوني بهاي السالفه، عوفوا الانستغرام، مو مشكله، هو يطلبوه بقت له بس 5000 يطلب مليون. فهذا الاسم مالتي مال سناب شات نفس ال user مال الانستغرام، هو نفسي على سناب شات، تمام؟ ضيفوني على سناب شات، اريد اوصل عدد معين حتى اقدم على التوثيق، تمام؟ حتى اوثق السناب شات همين ان شاء الله. صايرينز صايرينز، شكرا. هذا اللي معرف نفسيته مال الانستا نفسه بالسناب، copy paste هناك واضافه، اذا ما صار زحمة يعني شباب، اذا ما صار زحمه. طيب، شغله اخيرة بشرفكم، بشرفكم، والله والله ادري طولت، بس شغله اخيرة بربكم. ادري عندي هواي بالحساب يعني ناس متابعين اللي تشتغل بزيادة الحسابات والرشق وهاي الامور، وادري بثانيتين هسه يوصلونا مليون. بشرفكم لا تسووها، بشرفكم بشرفكم بالخوه، يعني هاي طلب من عندي، لحد لا يرشق حسابي وتوصله مليون، هو بقت له 5000. بشرفكم لا توصلوا، انا اريد يصعد حقيقي، من ذاك اليوم انتظرني حال حقيقي، تمام؟ ولا اذا اريد هاي الامور كان من زمان صاير 50 مليون، تمام؟ بربكم عفو عفو عفو، الحساب نظيف. مرة واحدة سوى لي ولد، قسم بالله قسم بالله رشق لي 50,000، ورا الرشقه باسبوع نقصوا 70,000، تمام؟ كلش ما احب ارشق. بشرفكم بشرفكم خلونا على العين، بس هذا طلب اخير. في مال الله حبايب. ما تريد منو؟ محمد. منو؟ محمد كريم؟ ايه. تحبوه؟ ايه. ايش كثر؟ موت. سوي له بوسة. موت. سوي له بوسة بوسة. ثاني لو ثالث الطابق، رابع، يلا مثلا هاي المنظر حبايب. لا لا، زمن زمن كذي نسوي. ايش مكتوب عليك يا شلون ضحكت علي صادق؟ هو شنو ضحك علي؟ والله تخبر علاوي. صدق كان لك انت لابس هذا البرتقالي؟ هو لا، كنت كل يوم تلبسه. كان دنيان. ضامينك بعد كلام. لا، برتقالي ما مكتوب عليه صبر، زين ليش عليه ما صابر؟ حبيبي صابر علي. حلو حلو، ما جدر هاي ها. صدق؟ يدور ريسه يا ولد، يا وقف راسه. يا وليد. يا ربع بلنتي البسي يا ربع، بس مع الثقة، هو ورايا مرتاح راح يقوم. حضر نفسك انت العيب. ثقة ثقة فول. لا لا لا، ما راح باع الثقة، بس مع الثقة، باع براحتي براحتي، باع باع باع، بس مع الجول، باع باع. جول. ترجمتي يا اخي، مرتاحين. يلا ثاني يا ولد، اشد اشد يا اشد. على معركة بدر.